السلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو ناشطين وفرحانين وبصحه جيدة باذن الله. انتم عارفين انا في الشمال وبغيت نشارك معكم هذا المطعم ديال شهد الشام، هو اللي كنت كناكل فيه هذه المدة اللي جلست فيها في الشمال، في مارتيل بالضبط. شكون بحالي عنده مشكل؟ يعني ملي بغيتي تاكل خصك تقلب فين وفين وفين، خاصني البلاصة اللي تكون عامرة وفيها الناس باش كتعرف بان راه عندهم الجودة وعندهم يعني داكشي ما كيبقاش، يعني ما يعطيوكش الماكلة اللي قديمة او لا يعني الجديد. ديما عندي هاد الفكرة في راسي انني البلاصة الخاويه ما كندخلش ليها، كنمشي للبلايص اللي كنشوف فيهم الناس بزاف وعامرين عاد كنزعم ناكل، وما كناكلش يعني في اي بلاصه. هذا هو المشكل اللي عندي، يعني حتى في البلاصة فين ساكنة يعني محسوبين عندي ثلاثة ولا اربعة اللي كنمشي ليهم. حتى الصراحة كيجيني بعض المرات الملل، ولكن ما كنزعمش.